الحمد لله الحمد لله غافر الذنوب المستغفرين وقابل التوبة عن التائبين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين أما بعد فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى
الحمد لله الغفور الرحيم الودود الكريم، والصلاة